عندنا هاي المدارس هنا نريد نحولها. نجي للملف الأصلي، ناخذ الحقلين اللي هي ال X وال Y، copy، نفتح ملف جديد نسخن به. هنا نجي للإحداثيات، نشوف خاف اكو مسافات اثنين، احنا ما نريد مسافة واحدة تكون. خاف اذا ماكو نقطة هنا نخلي النقطة، اذا زاحف رقم مثلا، على هذا الاساس. اذا ما عندنا شي نحفظ الملف، نقول له حفظ، نقول على سطح المكتب. نقول له حفظ، نروح للبرنامج. زين، نجي منه اختيار ملف، الملف اللي هسه سويناه. Open. زين، ورقة واحد، نقول له تحميل ملف. نزلنا الملف. إذا أكو خطأ راح شو يطلع لي؟ يطلع لي رسالة هنا يقول لي لا يمكن تحميل البيانات، فيعطيك بس أول 3 أو 4 أو 5 حسب المشكلة صارت، وحدها يتوقف بعد ما ينزل لك باقي البيانات. أنت ترجع للملف تتأكد تشوف وين هاي المشكلة صارت، بأي خانة، بال X أو بال Y، وتشيكه وتعيد تصحيحه وترفعه مرة ثانية هنا تحمله. هسه احنا كملنا تحميل. هنا بعد الفاصلة ايش قد تريد شو اسمه الارقام. عندك عدد 19، تأكد ترجع الملف همينه شوف هو 19 صحيح. لا مو هذا الملف، هذا 19 صحيح. إذن هو كلهن نزلهن، فنقول له تحويل منه. شوف قطعك اياهن مرتبات. الفارزة جيد قلنا 6، تريد تخليها 3 5، تريد 4 بكيفك. تجي تسوي تنسخن كلهن، Control C نسخ، تروح للملف الأصلي اللي جبته من عنده اللي هو هذا، يقول له Control V. خوش، احنا لا نسوي هيك، Control V. شوف شلون صارت عندنا، تحولا على هذا الأساس. تحفظ الملف النوبة مالتك وتستدعي لل GIS. شكرا جزيلا.